صباح الخير. النهاردة أنا عايز أحكي لكم حكاية أزمة حصلت هنا في مصر صيف 1985، وهي أزمة مفيش ناس كتير فاكرينها ولا مهتمين بيها. ببساطة، أسعار الفواكه والخضار ارتفعت الصيف ده واشتكوا الناس، وحصلت فترة معينة لحد ما انخفضت الأسعار مرة تانية وبس. فطبعا سؤالك بقى، وأنا مالي إشمعنى السنة دي بالذات؟ والصراحة مفروض أقولكوا إني بحب الفواكه، وقريت الحكاية دي في كتاب، وعجبني إزاي بتوضح بمثال سهل فهم كتير من التيمات اللي لفت نظري طول الفصل الدراسي اللي فات، اللي هي الفساد والمحسوبية والفقر والثروة والانفتاح والسوق الحر. فهنشوف طموحات وزير كان عايز يحول مصر ويوسع مؤسسة السوق بقدر الإمكان، ويهلل دولة في حياة المواطن. وهنشوف كمان الحكومة المصرية اللي إحنا بنميل لإننا نوصفها كدولة سلطوية بقت دولة ضعيفة جدا قدام مجموعة صغيرة من التجار. وهنشوف إزاي الخبراء في صندوق النقد الدولي والبنك الدولي وبرنامج المعونة الأمريكية بقوا معاطف في نفس الوقت اللي ظهرت فيه قلة محتكرة غنية على حساب الشعب. وهنشوف كل ده من خلال البرتقال المتواضع، فخلينا نفسره بسلطاته وبابا غنوجه. عمركم وقفتوا وانتوا بتشتروا الفواكه عشان تفكروا في أصول البرتقال اللي في ايديكوا ده؟ طبعا طعمه حلو، بس هو منين؟ وجالكوا ازاي؟ وبيبيعوا بالسعر ده ليه ومش بالسعر التاني؟ وهنا في مصر في نظام لا مركزي بينظم الزراعة والنقل والتوزيع والاستهلاك للبرتقال ده، يعني محدش بيخطط أو ينظم الرحلة كلها للبرتقال من الحقل لإيديكوا. بس انتوا اوريدي عارفين الشخصيات الرئيسية، في الفلاحين اللي بيزرعوا البرتقال، وفي التجار اللي بيجمعوا من المزارع وبينقلوه للمدن وبيبيعوه بالجملة للتانيين، والبياعين التانيين دول بيبيعوه بالقطاعي في حيك أو في سوق المحلية. تمام، ففي الرحلة دي في 3 مجموعات مهمة من الناس: الفلاحين والبياعين بالجملة والمستهلكين. وفي الحركة كده من الريف للمدن، والمحاصيل بتبدأ تنتشر في شبكات المزارعين، وبعدين بتتجمع وبتتركز عند تجار الجملة، وبعدين بتنتشر في الأسواق المحلية وبين المستهلكين مرة تانية. في أمريكا عندنا شركات زي دول وكارجل بتحتكر الزراعة والنقل والتوزيع. أما هنا في مصر في الثمانينات لغاية النهاردة لحد ما تجار الجملة هما اللي مسؤولين عن شغل النقل ده. وفي 85 كان في حوالي 500 تاجر من النوع ده في القاهرة، واشتغلوا في سوق اسمه رود الفرج، ومع بعض سيطروا على حوالي 70% من الخضروات في سوق الجملة بالقاهرة. وعادة الأسعار بتعكس قواعد الأرض والطلب. الفلاح هيزرع المحاصيل اللي بتفيده، التاجر مش هيشتري خضار البيع لو الربح مش هيغطي التكاليف، وانت مش هتشتري البرتقان لو السعر مش مستاهل بتعبئة الهاد. ده من جهة أخرى السعر بيعكس قدرة اللاعبين على المساومة أو البارجينينج باور بتاعتهم. مثلا لو في حد عنده احتكار مفيش بديل ومفيش منافسة، فربما لازم تدفع أكتر. فإحنا دايما بنبعت إشارات الأسعار أو price signals بيننا طول السلسلة دي من الفلاحين للمستهلكين. ولكن حتى الثمانينات في مصر كان في لاعب تاني بيلعب دور مهم، وهو الحكومة. في الأيام دول كان في حاجة اسمها الدورة الزراعية، اللي تكونت من الوزراء وتقابلت كل أسبوع وقررت مثلا السنة دي أنت يا فلاح لازم تغرس حصة قد إيه من القطن. وكمان حاولت تحلل التكاليف الإنتاج والنقل لكل فاكهة، وبعدين فرضت سعر إجباري على السوق، وكان في أسعار مختلفة للمنتجين وتجار الجملة وبياعين القطاعي، وبنسمي السياسة دي التسعيرة أو price fixing. وده كان الحل لمعظم المحاصيل في مصر: القمح، القطن، الرز، الفواكه والخضار. وطبعا النظام ده كان كويس للمستهلكين اللي بيفضلوا أسعار رخيصة، بس هو أزعج التجار وقلل إقبال الفلاحين على الإنتاج، فالسوق السوداء ازدهرت. الراجل ده كان عنده رؤية للإصلاح، اسمه يوسف والي، وتولد في الفيوم لعائلة المزارعين، وكان من أول جيل متخرج من كلية الزراعة في جامعة القاهرة، وبعدين درس في الأريزونا ورجع مصر كخبير في الاتصال الزراعي. وعشان السمعة التكنوقراطية بتاعته، وكمان عشان رؤيته للإصلاح الليبرالي، فالرئيس مبارك عينه وزير الزراعة في 1982. وهو كان جزء من جيل الإصلاحيين في الحكومة اللي شافوا إن النظام الزراعي المصري عتيق ومش فعال، وإن القواعد اللي بتيجي من الحكومة للمزارعين منعت مصر من النمو الاقتصادي والتنمية اللي استمتعت بها مثلا كوريا واليابان.
بالرغم من أنهم بدأوا كدول فقيرة زي مصر بعد الحرب العالمية الثانية. ولاحظوا برضو أن اليابان وكوريا بيعتمدوا على التصديرات وعلى الاندماج في السوق العالمية، وده بالنسبة لهم كان سرهم للنجاح، وبقى نموذج كويس لما كانوا عايزين يطوروا هنا في مصر. وجاي يوسف والي للحكومة في وقت فريد. في 84 الحكومة لقت نفسها في أزمة، طول وجودها صرفت أكتر من اللي جمعته في الضرايب، وعشان كده كان لازم تلجأ للقروض من بره. في 84 النقص بقى ضخم، والضرايب من النفط بدأت في التداول، فعشان تحصل على قروض جديدة كان من المفروض على الحكومة أنها توري الأمريكيين والصندوق النقد الدولي والبنك الدولي أنها ملتزمة بفلسفة التنمية الليبرالية. زي ما انتوا عارفين المنظمات دي بتعلق على القروض بتاعتهم حاجة اسمها المساعدة المشروطة أو conditional assistance. فلو عايز الفلوس دي لازم تفتح السوق، تعمل خصخصة الشركات العامة، وتلغى التسعيرة كذا وكذا. تمام. فالضرورة دي ساعدت موقف الإصلاحيين الليبراليين في الوزارات زي يوسف والي، وهو شاف التسعيرة مش مفيدة لأسباب خاصة، إنها مش فعالة وبتشجع السوق السوداء، وبتضيع موارد الدولة اللي ممكن تستخدمها لحاجة تانية، وبتمنع المزارعين من التنمية والاستثمار. وهو وزملائه تصوروا أنهم لو يلغوا التسعيرة ويخلوا الباقي على الله فالسعر هيترفع شوية للمستهلكين بطبيعة الحال، بس الأرباح الزايدة هتشجع وهتحفز الإنتاج وهتوفر للفلاحين مزيد من الفلوس للاستثمار في الماكينات والبذور ومش عارف إيه. يوسف والي ما حصلش على الدعم الكافي في الإدارة عشان ينفذ رؤيته على المحاصيل الرئيسية زي القمح والقطن، بس بالنسبة للفواكه والخضار لا الدعم. وفي مايو 1985 أعلنت وزارة الزراعة والإنتاج أنها مش هتسيطر على أسعار الخضروات، وأول ما أعلنوا النظام ده الأسعار ارتفعت قوي. مثلا قبل الإلغاء لقيت في مقالة أن الفلاحين حصلوا على 18 قرش لكيلو الموز، والتاجر الجملة باعوا ب35 قرش رسميا و50 60 في السوق السوداء. وبعد إلغاء التسعيرة السعر للمستهلكين قفز ل100 إلى 150 قرش. في نفس الوقت الفلاح حصل على 25 قرش بس. فعموما الأرباح الزايدة للمنتجين ارتفعت شوية، والمستهلكين الأسعار ارتفعت جدا، والوسطاء بقوا لقطة السمان. فناس اشتكوا والجرايد نشرت مقالات زي أزمة الليمون في الصيف اللي فات. في الأول ردت الإدارة أن ما باليد حيلة، ده كان الصيف والشتاء وبعدين دخلنا الصيف، واصله احنا بنزرع 10% بس من الموالح بتاعنا ليمون لانه ما بيجيبش. طيب انا عايز اسال سؤال، هو ليه المواطن بيشتري كيلو ليمون؟ يعني انت محتاج كام ليمونه في اليوم؟ وأضافوا أن إن شاء الله الحل هيبقى أحسن بسبب المنافسة بين تجار الجملة. بس بعد شوية المسؤولين في الحكومة بدأوا يقلوا على إمكانية اندلاع مظاهرات زي ما حصل في 77 لما الحكومة حاولت نفس الحاجة مع العيش. فبعدين قررت الوزارة أنها تمسك العصاية من النص وتأسس لجنة أسبوعية متكون منها وممثلين من تجار الجملة وممثلين من الجمعيات الحكومية، ومع بعض هيقرروا أسعار الجملة لكل الخضروات، وهيسيبوا أسعار القطاعي بين التاجر النهائي والمستهلك. ونتائج النظام ده كانت مش بطالة، ارتفاع الأسعار بقى أبطأ بس ما وقفش. طول الصيف حاولت الوزارة تلاقي طريقة عشان تفكك الاحتكار، بس مفيش نصيب. في سبتمبر لجأت الحكومة لسلطات الطوارئ وفرضت التسعيرة مرة تانية. التضخم وقف أخيرا. فسؤال، ليه الفلاحين ما استفادوش من إلغاء التسعيرة؟ وليه المنافسة المتوقعة بين تجار الجملة ما حصلش؟ فاكرين كان في 500 تاجر في رود الفرق، وهنا لازم نفهم أن ما كانش في منافسة حقيقية بين تجار الجملة. 90 منهم جم من نفس 3 قرى في السوهاج، وشوية بشوية عشان القرابة والمحسوبية والمصالح المشتركة اتربطوا وتركزوا وشكلوا شبكة متكونة من 5 أو 6 عائلات بس، وبقى في احتكار القلة أو الأوليغوبولي. زي شركة كارجيل كان ليهم علاقات وطيدة مع آلاف الفلاحين، وامتلكوا جيش عربيات نقل وسيطروا على الشبكة أملاء شاسع. وجانب تاني هو جغرافيا وهيكلة السوق نفسها. سلسلة الخضروات من الريف للمدن متركزة أوي في تجار النقل، وبالرغم من أننا كمستهلكين أو فلاحين أكتر منهم في العدد، هما بيشتغلوا في عنق الزجاجة، وبقى أسهل ليهم
أن يتنظموا ويدافعوا عن مصلحتهم، ودي من مفارقات الاقتصاد. أحيانا القلة بتكون قوة، وده بدأ في الستينات لما الوزارة شجعت تشكيل أسواق الجملة عشان كان أسهل للمسؤولين يديروا الأسواق لما تكون متركزة في مكان واحد. وللسنين الوزارة اشتغلت مع العائلات دي، بس لما جاء الإصلاحيين التكنوقراطيين الجدد زي يوسف والي وأصحابه في اليوسايد والبنك الدولي وبدأوا يطالبوا بالانفتاح، المعرفة السوسيولوجية دي ما ظهرتش على الدراسات الحكومية. كأنهم يتوقعوا لما نلغى الدعم الحكومي الاحتكار هيختفي، والعكس بالعكس صحيح. لما قال يوسف والي للسوق افتح يا سمسم لقى 40 حرامي. السؤال الأخير، إحنا بنقاوم الاحتكار ده إزاي؟ هو مش محدود لسوق الخضروات في مصر بس، لكن بنشوفه في كتير من المجالات في حياتنا. أولا لازم ندمر القيود على المنافسة بين التجار عشان ننهي المحسوبية والقرابة اللي بيعتمد الاحتكار عليه. وثانيا إحنا كمستهلكين لازم نبني مؤسسات ونسن قوانين تدافع عن مصلحتنا. وأخيرا لازم نشجع كمان تنظيم الفلاحين والعمال من أجل مصلحتهم، وده هيعزز قدرتنا على المساومة ضد القطط الصمان. وطبعا مش هيحصل في غمضتين، بس هي بداية كويسة. شكرا. شيدت صورك على المزارع بين جدينا وعمل ايدينا، شيدت صورك على المزارع بين جدينا وعمل ايدينا، والغمارة جنب المصانع